وتخرج في الدفاع. السلام ينور وروح في عكس الهجوم. تغيير فريق النادي الصفاقسي، خروج وسام ودخولها وجه مغاير من الشوط الثاني الملعب التونسي. اللي يسحق الانتصار نتاعو في الشوط الثاني، احنا ما كناش كما كنا نتمناو، عملنا اخطاء دفاعية تسجل، يعني المنافس سجل هدفين. مبروك لهم. سي خزاري، سي كريم. سمع، تفضل. هذه المقابلة ساعة دارت في 3 أرواح رياضية c'était bien، فماش اللاعب خشن يعني يضر اللاعبين. مبروك للنادي الصفاقسي اللي انتصر وما استحقش الانتصار نتاعو. فيما يخص الملعب التونسي، في عملنا شوط أول محترم، في الشوط الثاني بدينا بخطأ في الدقيقة الثانية، كلفنا هدف وما عرفناش نرجعوا. فما اخطاء اخرى صارت باش النادي الصفاقسي سجل الهدف الثاني. والحق احنا كاطار فني ولاعبين كنا نتمناو نعملوا ما خصنا احنا الشوط الثاني خير من هكا، ولكن ما صارش. شنو اللي عمل différence في الماتش؟ والله ممكن تنجم تحللها تقول concentration. الدقيقة الثانية بالرغم اللي عملنا شوط اول محترم جدا، الدقيقة الثانية صارت، نعرفوا احنا النادي الصفاقسي نقاط القوة نتاعو التماس على الشيره اليمنى، تماس طويل، صار تماس طويل، عرفوا يعني يستغلوه. يعني ما لازمناش نقولوا كان احنا كنا خايبين وما كناش مركزين، ولكن زاد المنافس كان باهين و ils ont mérité de marquer. النادي الصفاقسي كان يخرج نتيجة اعلى، كانت السيطرة نتاعو في جوده اوضح من 3 اي هذا صحيح، يعني احنا on n'a pas réussi notre deuxième mi-temps. اي معناها النتيجة معناها très logique اللي النادي الصفاقسي ربح، على خاطر عمل في ال mi-temps الاول كان القوات متوازنة، ولكن في ال mi-temps الثاني النادي الصفاقسي كان خير من الملعب التونسي. هذا يصير. عايش يرحم والديك، مرحبا بك. كان جيت نسلم عليك. مرحبا بك. النادي. لا لا، هو إلا في الشباب باش يبعثني انا نتكلم في بلاصتو. لا لا، هو ما يتكلمش، donc تقعد تمشي هو. لا justement قبلي كان زاد قوة النادي الصفاقسي اللي هي توج مشيرة اليمين، سجلوا هدف مع الرياض، احنا ما عرفناش نرجعوا في المباراة، وهذا ما خلى النادي الصفاقسي يجيو برشا فرص وسجل هدف ثاني. نقول مبروك للنادي الصفاقسي، واحنا فني اللاعبين كنا نتمناو نعملوا الشوط الثاني خير من هكا، ولكن انا غلط. والله اليوم اللي تغير بالنسبة للمقابلات الاخيرة هي النجاعه الهجومية، معناها la concrétisation. اليوم اللي تبدل هو انه صراحة حطينا كره في الشبكة، كل مقابله قاعدين نقدموا فيها نتيجة جماعية. ولكن ضيعنا برشا اليوم زاد. اليوم ضيعنا، لكن tant mieux انا ما ماركينا، ما نجمش اليوم نعتبر كنا نجموا نفوزوا ب5 6 5 5. اي بالحق صحيح، لكن اليوم قدمنا اداء مقنع نوعنا اللاعب تاعنا. الانتشار بتاعنا كان احسن من المقابلات الاخرى، التغييرات اللي عملناها اليوم عطات الارتياح، والحمد لله معناها نتيجة العمل اكيد ما يكون كان الفوز. عمرنا ما شكينا في قيمة العمل اللي قاعدين نقوموا به، وكنا اليوم نقول اللاعبيه كانوا جاوا في الملعب، وكل اللاعبيه كانوا كل واحد حب يعطي من عنده باش بعد ضربه تاع فتح الغربي. اصابه عضلية ان شاء الله، contracture ان شاء الله، بالعكس انا عجبني تطلع في المنتخب ان شاء الله باش يكون موجود. دلوقتي قيمة ثابتة حسين. قيمة ثابتة. قيمة ثابتة. vraiment carrière surprise. اي حسين دلوقتي تعرف لاعب شاب قاعدين نحضروا فيه بشوية بشوية، خلينا يلعب مع فريق الكبار، وحسين دلوقتي من الناس اللي كنا مخبينه اليوم في مقابله الملعب التونسي. ثم حاجة اللي هي موقف CSS يبان l'arrêté كلها. اليوم on n'avait pas quelqu'un qui sait comment les corners. سي حمادي، الانتصار هذايا معناها حل عقد النادي الصفاقسي. عمرنا ما كانت عندنا عقده في النادي الصفاقسي، كنا راضيين عن المقابلات اللي قاعدين نقوموا بها، صحيح النتائج ما مشاتش معنا، لكن اليوم مشات النتائج، عمرنا ما شكينا في العمل، عمرنا ما شكينا في اللاعبين واللاعبين، واليوم اللي تغير بالنسبة للمقابلات الاخرى هي la concrétisation. تغييرات كثيرة ربما كانت مدروسة تعيد بعض اللاعبين الى مستواهم. احنا كل مقابله نحاول نحسن اليوم التشكيلة الاساسية على حسب مستوى الملعب التونسي. اكيد في المقابلات الاخرى الامور ما مشيتش، اليوم زدنا مهاجم اليسار اللي اليوم نعتبر قدم المطلوب منه، فتح الغربي قدم المطلوب منه، امين عباس عطانا بعض الصلابة في الناحية الدفاعية، كنا مرتاحين اليوم، غيرنا حتى ليبري مش. نعم. ليبري. ديدي ليبري كان زاد قدم المقابلة اليوم، حتى التمركز نتاع اللاعبين تغير بالنسبة للمقابلات الاخيرة. هي كرة القدم تعرف كيف تتعامل مع الوضعية. مع ال trêve هذه باش تتراجعوا عديد من الاشياء، خاصة اذاعة الفرص. اكيد. شوف المرمى قاعدين نخدموا اذاعة الفرص موجودة، نحاول والانتداب مهاجم هداف. حمدي القصراوي منتدب حمدي القصراوي المنتدب الجديد في فريق النادي الصفاقسي، حارس معروف وانترنت في الفترة الاخيرة لفريق تونس. نسالك الوضعية نتاعك مع فريق تونس، الوضعية نتاعك مع فريق تونس، لانه تم اعادتك للنادي الصفاقسي 6 اشهر ثم امضاء 3 اشهر 3 سنوات لصالح النادي الصفاقسي، شنو الوضعية نتاعك؟ والله وضعية تم معناها كما قلت انت، هاك عندك les détails تبارك الله. وقع معناها اعارتي لنادي الصفاقسي 6 شهور puisque انا fin contrat، donc بعد نجم par la suite نسحب من ال contrat puisque je serai libre. يعني ما فماش اشكال مع الفريق؟ والله الحمد لله، واحد قاعد bons termes مع الادارة نتاع لونس، مع الفريق، الحمد لله. même si من الاول حبوا شوية شد صحيح، الحمد لله بعلاقته معاهم خلى معناها انطباعات طيبه، وهذه خلات انه الانتقال نتاعي لصفاقس ما يكونش صعيب. طلبت منهم ان يكلموا باش ننتقل من صفاقسي، ونادي صفاقسي اتصل بهم، قدم معناها العرض معناها الرسمي، تم الاتفاق في خلف كما نقولوا سهولة. التفرج اليوم، اعطينا قراءتك للمباراة. والله المباراة هذه تبعت quelques matchs في ال phase aller، نقول l'image نتاع l'aller الكل، نادي صفاقسي يلعب كرة، يخلق des occasions، الماتشات اللي فاتوا ما ماركيش، الماتش هذا مركا، donc الحاجة الباهية اللي فما les occasions، نجموا كنا نكونوا نادي صفاقسي يكون متحير شوية لو كان ما فماش les occasions. حاجة باهيه فما les occasions، صحيح ما تماركيوش في المقابلات اللي فاتوا، المقابلة ذي تماركا، جاو les 3 points اللي هما اللي بيهم الفايده، donc نتصور اللي على السكة الصحيحة اللي ماشي ولا كره باهيه. ان شاء الله ال trêve هذه اللي جاية تعطي للمدرب اكثر وقت باش يخدم ويحط معناها يصلح اللي يجب تصليحه ويحسن اللي الحاجات الباهيه. ان شاء الله فما كان خير. نجم نقولوا انه حمدي الكسراوي باش ينضم بعد ال trêve للفريق والفريق في ظروف مريحه، يعني بعد تحقيق هذا الانتصار والمطلب نتاعو يعني في طليعة الترتيب، يعني في الكوكبه نتاع الطليعة. انا بديت l'entraînement في الجمعة هذه مع الاولاد، عملنا stage في سوسة، donc دخلت déjà مع ال groupe، بديت معاهم تدخل في مرحلة صعيبه. بديت l'entraînement ça fait une semaine. صحيح معناها حاجة باهيه، تبدا تخدم مرتاح، الجو باهي، الجمهور فرحان، الناس فرحانه، تخليك تقدم خير. كي نبداو خاسرين ولا نبداو عاملين nul ولا résultat، تنجم تخدم مرتاح. ان شاء الله الجاي خير.